ما في حشرة بعينها كمان ممنوع والله، على جثتي عدمني. بدي شوف بنتي، بنتي أنا اللي انحرمتها. حرمتها من بنتها؟ ممنوع شوف بنتك. ممنوع؟ ليش ممنوع؟ منا بنتي ضناي هي. إذا بتطلع هيك هيك بلا عين بدها تشوف بنتها. ممنوع ممنوع. هن حرموني إياها. أم عم تترجاكي بدها تشوف بنتها بعد 8 سنين. لا لا زي ما شفتيك هلا بشوفك بالآخرة يا بنتي.